جواد. لو النبي لو النبي مالوش كده يا جواد. يا جواد انت جواهر يا جواهر. بس احلى حاجه ده الجدر. ايه ده؟ ايه ده بقى؟ ده مين الرزل اللي جاي يخبط علينا دلوقتي؟ والله وقعت ابو سودا. استنى يا اخويا لا تستهوى، ما تقومش انت، انا هفتح. الرابعه هتكسر الباب يا اللي متخبط فيه. ايه الله سلطان. ايوه سلطان. ايوه يا سلطان، ايه اللي جابك دلوقتي بس؟ جاي انشف لك رجليك يا هنداوي. ها ها ما هو ملح مش كده؟ يبقى انا اللي سمعته صح. مايو ملح يا معلم؟ انا بتاع مايو ملح برضو. والله يبقى فيها ملح. انت سمعت ايه يا معلم؟ انك خنت العهد يا صاحبي. اهدى اهدى يا سلطان وانا هفهمك. تفهمني ايه؟ ما هي باينه. ايه باينه؟ زي عين الشمس بدلكي رجله. ده انت كنت ما بترضيش تديني فوطه فوطه. وانت مالك انت؟ انت ايش دخلك ما بيننا؟ دخلني ازاي؟ انا جوزي. كنت جوزي يا الدلع عادي، انما ده حبيبي. ايه البجاحه دي يا وليا؟ ماله؟ سحرلك اللي شبه ابوبه المرهب ده. سحرلك ايه بس يا معلم؟ اهدى بس اهدى وانا افهمك. غلطه يا معلم وزت شيطان ومش هتتكرر تاني. غلطه ايه يا راجل انت؟ ايه الكلام اللي انت بتقوله ده؟ هو انت معلقني من جامعه الدول؟ ده انت جوزي. امال انا مين؟ كنت جوزي انما ده حبيبي. اخص عليك يا هندا واتكلم. انت مش كنت قايله لي انك مالكش بصنف الحريم؟ انا بصراحه سلطان كان لازم اغزي العين. تغزي العين؟ وتطلع لي انا قرنيه. ايه يا راجل انت في ايه؟ انت مالك وماله؟ ما سيبنا في حالنا. طلقيه عليا بعينك. مش هطلقه. وبعدين انت مالك ومالي؟ هو انت مش طلقتني ورمتني؟ انا خلاص حره اعمل اللي انا عايزاه. وبعدين امشي بقى وسيبنا في حالنا. احنا اتنين عرسان عايزين ناخد راحتنا. راحتكم؟ طب حياه ام لحشك من وسطك التحتيه. طار اما اما السمك والجمبري اللي طلبتيهم ياما. هم سمك وجمبري وايه؟ هو ناقص جرايه يا بنت. صباحيه امي. الله صباحيه امك يا روح امك.